اشتاقوكم، مرحبا بكم مرحبا بكم. ستي خطره كي الربال. ربي يخليك سي الغوتي. بارك الله فيك. والله يعطيك صحتك ان شاء الله. امين امين. شوف يا سي الغوتي. نعم. راك عارف حنايا نبغوا نهضروا وين نبت كلامنا. راك في بلاصتها. جيناكم بالحسب ونسب نخطبوا لولدنا، نخطبوا بنتكم. هذه هي. شو قلت على المخلوقه؟ لا ما شاء الله تبان باللي مأصلة وكل شيء كيفي على حسابي جاية يابسة. انا سقسيت عليكم عمي غوتي، قالوا لي عمي غوتي در يضل رابط صلايته ويدور من الجامع لخوه، وقالوا لي باللي تجمعت عس الناس تاني اللي طالعين واللي هاودين مقابلهم كاع انت الله يبارك ما شاء الله. وقالوا لي تاني باللي وقالوا لي على بنتك، خبروني عليها باللي ما تحممش ما تدوش ما زعما ما تخرجش، زعما ما داتش خارجه موليه، تقعد غير في الدار قاعدة مسكينه. وقالوا لي باللي بنت اصل بنت فصل بنت العز بنت الكلب. بنت الدلال والاحسان اليه. شوف يا سي الغوتي، هذا شعبون حنا ربيناه. صح. وكي نقولوا حنا ربيناه، حنا ربيناه، يخص غير خواطر معنا وصي. صي. وقريناه عندنا وسمع عايش عندنا معاشرنا حنا. هذه اللي بغيت نقولها لك. صح. حنا ان شاء الله كما قال لك كتب ربي ان شاء الله. ان شاء الله تكون في مكتوبة ويتهلوا في بعضهم بعض وصي. هذا ما كتب الله. هذا مكان هذا. حنا على هذا الهضرة الزينة وهضره الشابة ان شاء الله نضربوا فيها قهوة ان شاء الله. قهوة ونكملوا الحديث. ان شاء الله. حنان قهوة حاجة كبرت. حطيها منا قضي بلاصة تماك. هذه حنان شكون؟ انني كيفك؟ ما خبرتكمش. واه. هذه حنان البنت تاعي كبيرة كما نقولوا حنا اختها وكبيره. واه بصح وين كانت؟ وين كانت؟ سؤال واعر هذا. كانت الكوزينة ولدي. لا زعما وين كانت وين كانت؟ كانت الكوزينة حنا نطيبوا في البلافو، كانت الكوزينة طيب في القهوة. على راي طيب. على راي طيب. سي الغوتي اسمح لي سي الغوتي. شوف سبحان الله المكتوب كي يجي داير. كل شيء مكتوب الله. كل شيء مكتوب الله. والله العظيم. كتب ربي قلت لك ان شاء الله ونعاودها لك المخلوق حنا ربيناه. يعني كيما نقولوا في سمنه. صح. وقليل. صح. ويتيم. واه. وما عندهش، حنا غادي نديروا هاك وهاك. لا ما راهم درق عليه شوية. واه. يدخل يدخل يدخل. نديروا هاك وهاك، ايوا نستروا الحي على الله هي. ان شاء الله. صحيح؟ ان شاء الله. بصح مسعود شفتها كي دايرة؟ هذيك راهي تبان حداها، هذيك راهي تبان تحسب تشيمبو، تحسب الغوتي كاش ما عندك حاجة تقولها ولا؟ شو على كل حال حنا ما نطولوا ما نقصروا، حنا على بركة الله نبداو نرفدوا الفاتحة باذن الله. الفاتحة. لا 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 حبسوا حبسوا. سكين. حبسوا. انا غادي راهي باغي نبدل الباب. OK. استوى ذا الباب. استغفر الله العظيم. باب تاع خلينا نتفاهم مع الراجل. شو تقول له؟ لا خلينا نهضر مع الراجل. بصح نبدله. لا خلينا نهضر مع الراجل. ما ندي كشفتني وبهدلتني كشفتني. ما نديش تشيمبو. السي الغوتي. ما تقلقش يا ولدي. تفضل. هذا المخلوق راه عنده واحد الباب كي شغل la couleur ما عجباتهش، رايحة في الخضوريه ورايحه هذاك الباب هذاك. وكي شغل رق كيما نقولوا حنا بغى يمتن، بغى كيما نقول ديك ال contreplaqué هذيك كيما نقولوا تاع الباب، بغى كيما نقولوا شغل بغى يبدل. قول له يابس الاول يابس. حنا كيما نقولوا هو بغى يبدل الباب. ايوا. وعلى بالك ما كانش كيما ال bois rouge. واه. هو كان يزيد شوية بصح ال bois rouge هو ال bois rouge تاع الكور هذا تاع الكور. حاجة متينة وشابه تروى العين. وكيما نقولوا ديك ال bois rouge شغل مطاشي شوية بالبيوضيه. صح. les taches هكا تاع بيوضيه وكل شيء. كيما نقولوا حنا مرشرش. واه شفتني مرشرش مرشرش. شفتني. الفايدة والحصول. واه. اتقهواو وروح بدل بابك ومرحبا بك، ما كاين حتى مشكل. اتقهوى اتقهوى. ان شاء الله. اتقهوى. كبلها كبل حنان. كبل حنان. شوفوا مسعود ومسعودين. لا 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 شعبون، انا نقول لك حاجة ما فهمتكش كاع، ان شاء الله ماني فاهمك. كيف ما فهمتنيش؟ ما يحبوكم مسعود شجاب الشوك لحب الملوك. يا خويا مرحبا بكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم. كما نقولوا حنا مليار ان شاء الله. اليوم عجبتوني، ما جيتوش خاويين، ماشي كيما الخطرة اللي فاتت، كيما راكم جيتو عامرين. مرحبا بكم، تفضلوا. ها عمي الغوتي، ها باينة النهار الاول ونهار الزواج ماشي كيف كيف. شوف سي الغوتي. تفضل حط السلعة هنا. المخلوق هذا تاع شعبون. تخلي تجي نعطيها لها. رانا نهضروا. قلت حتى تجي نعطيها لها. دوك ما نهضرش مع الراجل انا. صح هضر صح. الغوتي. تفضل. ده المخلوق تاع شعبون. نعم. كيما نقولوا حنا باغي نفهمك واحد الامور. بينك وبينك كيما نقولوا واحد الامور بيفهمك. فاهمني؟ سرية ولا جهريه؟ لا لا لا، عادي عادي عادي. جهرية. أنت المهم ركز معاه. كيما نقولوا التركيز يقولوا concentration. يعطيك الصحة، ركز معاه. ماشي privé زعما normal. Normal. واه. تفضل. عمي الغوتي، انت يكون يعطوك باش تشرب، يعطوك قرعه ما كبيرة وقرعه ما صغيرة، انت شا تدي؟ انا نشرب من السباله ولدي، انا ما صح. عمي غوتي، انت يا عندك l'auto، يا كاين باب صغير وباب كبير، مين تدخل؟ انا ندخل على كرعيه من الباب، انا ما عنديش l'auto. مسعود ما يفهمش عمي غوتي كاع. اسمع، من التالي الغوتي يبغي من التالي، قول له شي كاين. وغادي نقول لك نجيبها من التالي. من التالي. هاي عمي غوتي، يعطوك دار كبيرة ودار صغيرة، انت باش تسكن؟ هذه حاجة باينة، ندير دار كبيرة. الحمد لله يا ربي. هذا وين راك تخمم غاية وكل شيء نيشان. همالي انايا جيت نخطب بنتك الكبيرة على سنة الله ورسول الله ان شاء الله. ها انت من صباح تدوخ فيا، ها منا ها السباله ها الدار ها القرعة ها دخل منا ها خرج منا، ها كون قلت لي من الاولى بصاي. شفت منك. على كل حال الهضرة الزينة هذه الناس تكمل عليها. قهوة. القهوة قال لك. حنان. toujours حنان، toujours كل ساعة حنان هذه. سبحان الله سبحان الله. تحسب يا حنان. بشوية بشوية على القريوش، بشوية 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 على القريوش. حول ولا قوة إلا بالله. بويا بويا. واه. بويا. هاو هادو يقعدوا غير رايحين مولين، أنا كرهت الدي يجيب القهوة، الدي يجيب القهوة. كيفاه؟ خاطر ما تفهميشو، يو هادو خطابة، هبا تخسري كاع العزيمة. صح بويا. تكون خبطت لك والديك في فنجان فمك يطيح. صح بويا. شوف شعبون ولدي. على كل حال احنا نكونوا رجاله ونكونوا مستقبلين كما نقولوا direct. واه. تدي كبيرة وما تبطلش. لا لا قلت تبطلني ما سبحان الله. انا كون ما عرفتش يصرى فيا الزوتي، يصرى فيا اللي ما صراش، والله يا كبيرة ما نبطل عليها، وكل ما كاعش يصرى فيا ما نبطلش. يا هاد العهد في 66 عهد، كون ما عادش يجي، كون يضربني السيمي في الدقني، كون ما عاد كاعش يصرى فيا يا بنتك الكبيرة غير نديها نديها نديها، ولا بغا نموت نموت. هيا صح، على بركة الله. شي صاري فيا على جالك؟ صاي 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 صاي. لا خلي يديك عندك. صاي. سي الغوتي. نعم. كما نقولوا حنا جيناكم بالحساب ونسب باش نخطبوا بنتكم. مرحبا. كما نقولوا الهدى شعبون، بنتكم اللي هي زهيره. لا وقيلا مسميها هو الزوج، عشان كاع ما يسموه زوج، كي راهم يسموه تماك سناء اكرام، كاين كل واحد واش راه يسمي. لا ما كما نقولوا هي اسمها زهيره ولا عيطوا لها حنان ولا زهيره ولا حنان عيطوا لها زهيره. سقسيهم. هذه حنان. سما راكم تخلطوا في الهضرة، سما درك هذه يسموها درك يسموها حنان بن عمر زوج، هذه يسموها حنان وتقولها زهيره. لا لا يسموها حنان، وهذه ان شاء الله الرحمن الرحيم مور رمضان ان شاء الله غادي يرفدوها. راهي خالصة واجدة وكاع كنت مقضي. كملوا معاها. واه صح. هي يرفدوها كون يرفدوني المقبرة. زهيره زهيره بنتي، واه ارواحي. oui واه. قبضي بلاصة انت، ما قبضي بلاصة. شابون شابورك معايا. هذه مرته. شكون؟ ما فهمتكش. هذه مرته. لا لا لا، هذه شوف هي تكون خالته، هي تكون عمته، انا تبالي خوره ديال فورانا. تحوسوا تعرفوا هذه شكون؟ هذه الميكانيسيه تاعنا، هذه بنتي زهيره كبيرة. هاو. هذه في وقتها ما كان لا توحم لا تفاح لا والو، كان على كرم وسارة. ما توحمت على كرم وسارة خرجت تقريبا نجاره. مكتوب والله، هذا مكتوب. والله نقولها لبوك. هاي تغمز لي. ياه هاي تغمز لي. اذا مريضه فيها الرش هاك الرش هاك. لا غالب لا غالب. الفايدة والحاصل شنو نديروا؟ ما ندير والو، نصوروا. شنو نديروا؟ وبرزك سي خوتي نروحوا نخلوهم يتفاهموا ولا شنو نديروا؟ هاو نروحوا نخلوهم يتفاهموا. هاو واه هاو لا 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 ما كان لا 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 والو. هنا عندنا كلمة كلمة، جيت هنا تقعد هنا تفاهم مع المرأة تاعك على الله. هي لا لا لا، نوزي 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 خليه. يا ديك الهربه. حمبو قارع عليك قارع عليك قارع عليك. غادي قارع لك برا. قدمك قدمك. شوفوا مسعود ومسعود يا ما تضحكيش معايا بركي، ما تضحكي معايا والله نقولها لبوك. تشرب القهوة؟ نشرب السم ديك سمني وما تشوفيش فيا، باك تشوفها حرام. انا ديال عمرك كيما هاك علاه؟ انا فيستي نقعد لابسها هايا با نقولها لك. شفت لي النواشه شو انا نجيب لك انت النواش. النواش عجبني. ان شاء الله تموتي ندي نحاول نديرها لك عند قبرك. طلق روحك. ما نطلقش روحي. مالك مع شو خويا؟ هذاك اللي قال عليك اختي انتيا ماشي شابه. تعمي وطلع على السطح تمنصني وما حكمتوش، هو غير شعرو عندي في يديا. oui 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 تا شكون؟ خويا. خوها هذا خويا معاشو لي من بويا. هذا خوك معاشو لي من بوك. وهذا خويا من بويا. كي راك داير خويا؟ انت تاني وليت خويا دروك. كي راك؟ زيدها براسك. هذا اللي جا هضر مع بويا معاشو. انتي قولي لي هذا اللي بيتك. هايا لا روحي هنا. دير هاك. تحك دور حناك. وجهك نتاع صفعة. الله يرزق الطيب. امين. بصح الله يغلبك عليها اختي. بصح معاشو. السيد قلعت له راسه. هايا ها شعرو راه في الرطاس مسكين. هاكا دوك يروح لتونس يخدمه ولا كش حاجة هاكا. ودي انا واش خبارني.